سفيان عياشي عضو المجلس الشعبي. الحمد لله الذي شرف أهل القرآن وجعلهم من خير الأنام ورفع بالقرآن أقواما وجعله نورا للقلوب وهدى للدروب، وصلاة وسلاما على سيدنا محمد خير من تلا القرآن وعلمه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحضور الكرام ويا أصحاب الفضيلة ويا أهل الفضل والمكرمة ويا رواد العلم والحكمة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم. نجتمع اليوم في يوم مبارك ومشهد عامر نفتتح فيه صرحا من صروح الإيمان ومنارة من منارات القرآن، مدرسة تتلى فيها آيات الرحمن وتغرس فيها قيم الإحسان وتنشأ فيها الأجيال على الهدى والإتقان، سائلين الله تعالى أن يجعلها دار علم وعمل ومأوى لأهل الفضل والأمل، وأن يبارك في القائمين عليها وأن ينفع بها البلاد والعباد. كم هو مبهج ومبارك هذا اليوم الذي نلتقي فيه على أرض الجزائر الطاهرة، أرض الجهاد والقرآن. وإننا إذ نطلق هذا المرفق المبارك نستذكر كلمات العالم الجليل والمفسر القدوة عبد الرحمن الثعالبي عليه رحمة الله، حيث فاضت قريحته بمدح هذه البلاد المباركة وحالها مع رعاية الله وحفظه، حيث قال: إن الجزائر في أحوالها عجب ولا يدوم بها للناس مكروه، ما حل عسر بها ولا ذاق متسع إلا ويسر من الرحمن يتلوه. وها هو يسر الرحمن يتجلى اليوم في أبهى صورة بفتح هذا الصرح الذي سيعمر بإذن الله بأصوات التالين والذاكرين. أيها الأفاضل، إننا نجتمع اليوم لنرتقي في درجات المجد مستمسكين بقول نبينا ومصطفانا صلى الله عليه وسلم الذي رسم لنا طريق الفلاح واختصر لنا العظمة في 5 كلمات، حيث قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. يا لها من خيرية مطلقة وشرف لا يدانيه شرف، فتعلم القرآن هو تجارة مع الله لا ولن تبور. فيا سعد من وفق لإعانة هذا الصرح وإحياء رسالته، فقد حاز السهم الوافر من الأجر وترك أثرا لا ينقطع مداده إلى يوم القيامة. وفي الأخير ما لنا سوى أن نسأل الله العلي القدير رب العرش العظيم أن يفتح علينا فتوح العارفين، وأن يرزقنا التوفيق والسداد في حفظ كتابه والإخلاص في خدمته والعمل بمحكم آياته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يبارك لنا ولكم، ويشرفني أن نفتتح هذا المحفل المبارك بحديث شريف للرسول صلى الله عليه وسلم عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ما أجمله من حديث، ولكن لدي سؤال يراودني. الحديث يربط الخيرية بأمرين: التعلم والتعليم، فكيف نصل إلى هذه الخيرية العظيمة؟ وما الذي يعنيه الحديث تفصيلا؟ سؤال ذكي يا أخيتي. المعنى أن أفضل المسلمين وأعلاهم مكانة عند الله هم من أقبلوا على كتاب الله تعلما بحفظ حروفه وتدبر معانيه وفهم أحكامه، ثم لم يكتفوا بذلك بل سعوا في تعليمه بنشر آياته وتحفيظه لغيرهم ومساعدة الناس على فهمه. فمن جمع بين تعلم القرآن وتعليمه فقد نال أعلى مراتب الخيرية في الدنيا والآخرة. صديقتي أخيتي، وبناء على هذا الفضل العظيم نصيحتي لكن ولنفسي يا زميلاتي ويا أخواتي أن نجعل هذه المدرسة انطلاقة حقيقية لنا، لا تجعلنا يوم كنا يمر دون ورد من القرآن، وأحسن نية بمجيئكن إلى هنا، فالمشوار يبدأ بآية وينتهي بحفظ كتاب الله والعمل به، واصبرن على التعليم، فالماهر بالقرآن مع السبلة كرام البلد. الآن فهمت الفائدة العظيمة من هذا الحديث النبوي الشريف. ومن نصيحة أختي الغالية أن شرف المؤمن مرتبط بقربه من القرآن
اللي جاوبت لها. السؤال الثاني يقول: من هو النبي الذي شق الله له البحر؟ في جده السؤال الثالث: ما اسم أعظم ليلة في شهر رمضان؟ ليلة القدر. ليلة القدر. ليلة القدر. ليلة السؤال الرابع: من هو خاتم الأنبياء؟ هاي السيرة هذه السيرة. لا خلي الحضور خلي باقي منها. هاي هاون الحاج سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عودة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الرجاء. السؤال الخامس: ما أطول سورة في القرآن؟ السؤال السادس: ما هو النبي؟ كم عدد أجزاء القرآن الكريم؟ كم عدد سورة القرآن الكريم؟ طور القرآن الكريم. كل جنة. محمد. كمل